وحسرتاه على أصحاب لم ينفعوا، وحسرتاه على أحباب لم يسمعوا. يا حسرتاه يوم طال السهر ولم أعد زادا للحفر. يا حسرتاه على عمر مضى وزمان ولى وانقضى ولم أتقي فيه حظ لظى. يا حسرتاه إذا كشف الديوان بخطايا اللسان وزلات الجنان وقبيح العصيان. يا حسرتاه إذا وضع الكتاب ونشر ما فيه من خطأ وصواب وعرض الشباب. يا حسرتاه على صلاة أضعتها وزكاة منعتها وأيام أفطرتها. يا حسرتاه على أوقات أهدرتها. يا حسرتاه على ذنوب ارتكبتها وفواحش اقتربتها. يا حسرتاه يوم لم يلهج لساني بذكره ولم تقم جوارحي بشكره.